السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم بغيت نشارك معكم فيديو جديد، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. وهنا كما شفتوا معايا غنشارك معكم واحد الحليوه سهلة وزعما يعني سهله، ما تتطلبش شي مكونات كثار، وكتجي لذيذة البنات، والله الا كتجي لذيذة وغزاله. المهم نتمنى تجربوها. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا هاد الحليوه هادي راه كتجي رائعة وكتجي غزاله، هاد الحليوه باللوز. المهم كيف ما شفتوا معايا هنايا عندي هنا اللوز، كنت يعني سلقته وفسخته، وعندي كتحتاج غير اللوز والشوكولات والقويعتات وحليب نيسلي، هادشي اللي كاين. المهم هنايا اللوز كيف ما شفتوا قلت لكم درتو حمرتو فسختو حمرتو وطحنتو، كيف ما شفتوا هنايا مهرمش، يعني ماشي ملكوك مزيان مهرمش، وحك ديال نيسلي. المهم كنخوي كامل في داك الكيلو ديال اللوز. كيلو ديال اللوز راه كيخرج تبارك الله ما شاء الله، كيخرج واحد الكمية تبارك الله، وفي نفس الوقت كيف ما قلت لكم زوينة ولذيذه، ما تسخاوش بها والله العظيم البنات. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا، المهم غير كيف قلت لكم غير اللوز مهرمش ما تلكوش مزيان، من بعد ما حمرناه من طبيعة الحال وطحناه كيف قلت لكم هرمشناه هكا غير في ال hachoir، ودزت هكا درت هذاك الحك ديال حليب نيسلي كامل، وهكا خلطته يعني كيف ما تتشوفوا معايا هكا، يعني خلطته مزيان صافي حتى بدا تيتكور ليا، يعني بدا تيتكركب ليا هكا في يديا، يعني ما كنلقاش معاه شي صعوبة، يعني كيجي ساهل باش انا نكورو ولا باش انني نشكلو. صافي كيف ما شفتوا معايا هنايا راني كنجربوا واش يعني واش غادي واش مزيان، يعني واش رطاب، واش يعني كيتشكل كيف ما بغيت نشكلو. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا الحك ديال النسلي خويتو كامل، يلاه جاني هو هذاك. المهم صافي من بعد ما كملت بديت كنكور هكا هذاك اللوز ديالي، هذاك الخليط. المهم هنا غادي نبدا نكور وتنحط حتى نكملو، حتى نحتاجو اللوز effilé حتى هو ذكرتوش ليكم. المهم هادشي اللي كاين. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا كندير الكويرات في القياس ديال القويعتات، يعني ما يكونوش كبار بزاف، يعني كيجيو حليوين هكا في القياس ما يكونوش كبار. المهم كنبدا نكور هكا وكنحط حتى نكمل يعني الكمية اللي عندي كاملة. غنبقى تنكور وتنحط هنايا اللوز effilé راني هكا شعلت عليه الفران ودخلته تصهد شوية غير الذهب وخرجته. صافي بديت كنكور يعني في هذاك الخليط ديالي وكنحط حتى نكملو كامل. المهم هنا كيف ما شفتوا معايا يعني كنبدا وكنديرهم كلهم قياس واحد تقاضى وحده، يعني ما كنعبر ما والو، يعني ميزاني غير بيديا وصافي، هادشي اللي كاين. المهم كنعبر لا بميزان لا والو، المهم كندير غير القياس وصافي، انا عيني ميزاني وكنديرهم قياس واحد، هادشي اللي كاين. من بعد ما غادي نكملهم غندوز هكا نحل القويعتات ونديرهم هكا، ندير فيهم الشوكولات. هانتوما كيف ما شفتوا يعني كندير معكم شحال وحده باش تشوفوا يعني القياس ديالهم، ماشي كبار بزاف، يعني غير قياسيين، كيجيو حليوين ما كيجيوش كبار بزاف ثاني كيجيو قجرين. المهم القياس يكون داكشي غير قياسي وحليو، هادشي اللي كاين. صافي هنايا كيف ما شفتوا معايا كي قلت لكم كنكور كنحط تما فوق هذيك الطاوه اللي فيها اللوز effilé. صافي حتى كملتهم كاملين. صافي هنا كما قلت لكم حليت هكا القويعتات، صافي ذوبت الشوكولات الابيض. صافي هو اللي كنحتاج، ولاش كنحتاج. صافي من بعد ما ذوبت الشوكولات كنبدا ندير في دوك القويعتات، كنبدا ندير هنايا مع كنصور لكم بيد وكندير الشوكولات بيدي، يعني كيتخرمز ليا فوق ال potager. المهم هنا كيف ما قلت لكم من قبل كنت غادية مزيانه، غير ملي بديت كنصور صافي وكان بدا تيترول ليا. المهم هنايا كيف ما قلت لكم كندير غير هكا شوية، غير داك القاع ديال القويعيت كندير غير القاع ديالو هكا بشوية الشوكولات كيف ما شفتوا، ما كنعمرهاش حيت باقي غنديروا هذوك الكويرات ديال اللوز، كنديروا غير شوية، وكندير هذاك الفوق ديال هذيك الكويره كنديرها في الشوكولات وكندير ليها اللوز effilé باش يشد باش يلصق فيهم. ممكن تخشيوها كاملة بحال كيف ما شفتوا معايا، يعني داك الفوقاني، وكنديرها في داك اللوز effilé، كندير عليها اللوز effilé باش كيشد فيها. صافي وكنبدا نحط فوق من هذاك الشوكولات اللي كندير في دوك القويعدات. صافي وانا غادية هكاك حتى كنكمل هذاك الشيء اللي عندي كامل، يعني كاع الحلوة اللي عندي. المهم هانتوما كيف ما شفتوا يعني هاك ممكن ديروا هكا، ممكن تخشيو الكويره كاملة الا بغيتو فيها الشوكولات. انا درت شوية هكا وعاودت في الاخر وليت كنخشيهم كاملين. كنجبدهم عاد كندير هذاك الراس نيت ديال هذا في اللوز effilé، وكنعاود نحطهم هكا فوق من داك القويعات اللي فيه الشوكولات. صافي، بقيت هانتوما كيف ما شفتوا كيفاش كيجيو. هذا الشكل حتى هو درتو هكا ديال عين البقره. هذا حتى هو بكاوكاو، هذا بكاوكاو درتو، هذاك باللوز، هذا بكاوكاو حتى هو، غير ما شاركتوش معكم صراحه. ودرت هاد الرخامه حتى هي، هذيك حلوة ديال عين بقره، ان شاء الله غادي نشاركها معكم مرة اخرى. جات رائعة حتى هي، جات غزاله البنات، غادي ان شاء الله نشاركها معكم. هاد الحليوه اخرى حتى هي كيف ما قلت لكم بالشوكولاته، حتى هي بكاوكاو نيت، وكنخشيها في الشوكولات وكنديرها في ال vermicelle. حتى هي هذه اللي شفتوا معايا، حتى هي تجي رائعه، حتى هي وتجي غزاله، حتى هي كتجي رائعة البنات. المهم هادشي اللي كاين، وكيف ما شفتوا معايا هنايا راني غادية تنكمل في الحلوة ديالي. هذا راه ولدي جا تيهضر حدايا، انا كنهضر في الفيديو ولدي جا كيهضر معايا. بالنسبة للبحلاوه راه راني صورتها، ان شاء الله غادي نشاركها معكم، غادي نحطها لكم حتى هي تشوفوها كيفاش جات. جات غزاله حتى هي، جات رائعه. المهم هنايا كيف ما قلت لكم بعد ما دزت هنايا باش نكمل هذيك الحلوة كلها اللي بقات ليا، كما شفتوا معايا هنايا دزت درت هذوك في الاول القويعطات بيضين، دابا درتهم هاد القهويين، صراحة جاو زوينين مع الشوكولاتة البيض، عطاو واحد المنظر زوين. هادشي اللي كاين. المهم هنايا كندير هذوك القويعطات كاملين، كندوز ندير عليهم هكا الشوكولات. صافي، بارد الحال، زعما بنقول سخون الحال ماشي بارد الحال. الا كان بارد الحال دغيا يعني دغيا كيجمد الشوكولات. ها دابا حيت شوية الحال يعني بارد، ماشي سميتو، يعني ما بارد ما سخون، يعني ما جمدش ليا، ما تيجمدش ليا الشوكولات دغيا، يعني كيبقى واحد المده. تندير واحد الكمية عاد كنبدا ندير هكا دوك الكويرات، كنديرهم في الشوكولات وكندير فوق منهم داك اللوز effilé، يعني ما كيعذبنيش داك الشوكولات زعما دغيا كيجمد ليا ولا يعني ما كيجمد ما والو. يعني ملي كندوب في الاول كنحيد، صافي كنبقى حتى كيتقادى ليا، عاد كنعاود ندوب ثاني الاخر الا خصني. صافي، هادشي اللي كاين. المهم هنا راه قربت نسالي ديك الكمية اللي عندي كامله. المهم صراحة والله البنات الا جات رائعة هاد الحلوه، نتمنى تجربوها، جات غزاله وسهلة وما فيهاش زعما شي تعب. يعني كتفسخي داك اللوز، تحمريه، تطحنيه، تتصايبي الخليط ديالك، وتجلسي هكا جالسة في الكرسي ديالك وكتكوريها وكتذوبي الشكلاط وتجلسي تاني، يعني ما كتعذبي ما والو، ما كتبقاي واقفه، يعني ما فيهاش تبرزيت بزاف. هادشي اللي كاين، وفي نفس الوقت كتجي عاطيه العين وزوينه. المهم اللي بغات تجربها ما تندمش عليها في الصراحه. المهم هادشي اللي كاين. المهم هنا راه قربت نسالي الكمية اللي عندي، هانتوما تشوفوها كيفاش جات. جات رائعة البنات، والله العظيم الا جات غزاله. المهم هنايا من بعد ما وليت كنخشيهم هكا في الشوكولات، ومن بعد ما كنخرجهم كنحط ندير عليهم هكا اللوز effilé من الفوق، كيعطي واحد المنظر زوين، وفي نفس الوقت ملي كتكوني كتاكلي كتعطي واحد التقرميشه زوينه، والبنه حتى هي رائعه، البنه غزاله البنات والله العظيم. هادشي اللي كاين. المهم هنا كيف ما قلت لكم هذه بحلاوه راني حتى هي درتها، ان شاء الله غادي نشاركها معكم. الرخامه كنت شاركتها معكم من قبل، صراحة كاينه عندي في القناه. هذا الشكل ديال هاد عين بقرة صراحة حتى هي جات رائعه، دابا ان شاء الله نشاركها معكم شي مرة باذن الله. ايوا هذا ما كان. المهم هو ديك الشيء هكا تي بكاوكاو وتنكركبها وتنديرها في الشوكولات وكنديرها في ال vermicelle، حتى هي جات غزاله البنات، جات رائعه. يعني شكيلات ساهلين ما فيهم لا فران ما تدخلي ما كتخرجي، يلاه ديك بحلاوه اللي فيها شي شوية كتتورقي العجينة وكتديري، يعني كتدخليها هكا للفران، يعني هي اللي شويه، ما هادشي كلشي تبارك الله جاني ساهل، انا دغيا وجدتهم. هادشي اللي كاين، هذا هو الفيديو ديالنا، نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم، نتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، ونتمنى ان شاء الله تفاعلوا مع هذا الفيديو هذا. وشكرا لكم بزاف، شكرا لكم على المتابعه، والسلام عليكم ورحمة الله. الى فيديو قادم ان شاء الله.